السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم فيديو جديد. اليوم جيت نشارك معكم الكيك مكسرات، فعلا تيجي لذيذ ما تشبعوش منه، وتيجي خفيف وقطني، وتيجي خفيف بحال الريشة. فعلا الا جربتوه غادي ينجح معكم 100%. خليكم مع الطريقة والمقادير. الى عجبكم فيديو ما تنسونيش من اللايكات ديالكم والتعليقات ديالكم. يلا نبدا معكم باش ما نطولش معكم. عندي هنايا الخلاط، نضيفو 3 بيضات، نضيفوهم في الخلاط. الكيك غادي نوجدوه في الخلاط. صافي غادي نزيدو دابا السكر glacé. عندي هنا كاس ونص ديال السكر glacé. كاس ونص بالعبار غادي نكتبوا لكم في الصندوق. وغادي نزيدو كيس سكر vanillé، قبصه الملح. صافي نطحنوه مزيان. من بعد نزيدو كاس مع مش ديال الزبدة وياغور طبيعي. عندي هنا كاس ديال العنبه مع مرش. عندي هنا الزبدة ذوبتها كاس مع مرش، ونزيدو عليهم واحد ياغور طبيعي. صافي ونطحنوهم مزيان. صافي دابا غادي نحيد الخلاط، طحنتو مزيان على الشكل ديالو. غادي نزيدو كاس ديال العنبه ديال اللوز. عندي هنا اللوز مقشر طحنتو، اللوز مقشر طحنتو، ولا بغيتو ديروا اللوز عادي بالقشور ديروا. انا عندي هنا اللوز مقشر. كاس ديال العنبه. من بعد نزيدو عليه كاس ديال الدقيق ونص، الدقيق كاس ديال العنبه ونص. دابا غادي نخلط هو الاول هذاك كاس ديال اللوز مزيان. من بعد نزيدو عليهم الدقيق بالعبار. غادي نكتب لكم في الصندوق. صافي غادي نخلطو هذاك اللوز مزيان. من بعد نزيدو كاس ونص ديال الدقيق، نزيدو عليهم واحد خمارة ديال الحلوة ديال 8 غرام. صافي نخلطو مزيان. هالشكل ديالو نخلطو مزيان. صافي عندي هنا المون دهنتو بالزبده. الا ما تيلصقش لكم المون دهنوها بالزبده، الا تيلصق دهنوه بالزبده ورشوه بالدقيق. صافي غادي نخوي الكمية ونخلي الكمية تندير التوت. صافي نضربو به باش يتقاد لينا. ما عاد نزيدو التوت، الا توفر التوت ديرو، الا ما توفرش بلاش. صافي تنوزعو كامل. انا عندي هنا التوت كان في المجمد. صافي داكشي الخليط ديال الكيك اللي بقى ليا نخويه فوق التوت. صافي تنقادو مزيان، ما عاد نزيدو مكسرات. عندي هنا الكركاع واللوز مهرمش والكركاع مهرمش. وعندي هنا التمر قطعته بشوية. تنوزعو كامل حتى هو. من بعد نزيدو عليهم بيبي شوكولا. والفران 180 درجه، ها من التحت تطيب لينا من تحت، ما نشعلوها من الفوق. صافي ندخلها دابا الفران سخون. ها الشكل ديالها اللي خرجتها من الفران، دابا نحيدها من المون. ها الشكل ديالها النهائي. وهاد الكيك فعلا تيجي هشيش وتيجي خفيف، ما تشبعوش منه، تيذوب في الفم. نوجدوا العيد طبله ديال الافطار، فعلا تيجي رائع. نقطع معكم قطعه باش تشوفوها. وانا خليتها باقي سخونة، ما خليتهاش تتبرد. الا خليتوها تتبرد فعلا تيجي رائع. ها الشكل ديالو من الداخل تيجي مهوي من الداخل، وتيجي خفيف وتيجي بنين، ما تشبعوش منه. نتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم. الى عجبكم ما تنساونيش من اللايكات ديالكم والتعليقات ديالكم. يلا مع السلامة، خليتكم على خير.